السلام عليكم. إذا بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الثالثة غادي من بعد ما توقفت الدراسة بسبب فيروس كورونا، توقف كان مفاجئ، لأن غادي نحاولوا ما أمكن نتبعوا الدروس ديالنا ونكملوهم حتى تستأنف الدراسة إن شاء الله. إذا أول درس غادي نبداو به التتمة ديال الدروس اللي كنا درنا ليكواسيون ديال دروات، معادلة مستقيم. إذا أولا l'équation réduite d'une droite. Petite a, droite non parallèle à l'axe des ordonnées. هنا كنسطر على هذه النون باراليل. دونك دروات مستقيم غير موازي لمحور الأراتيب. يعني هنا غادي نحدو المعادلة المختصرة ديال المستقيم غير موازي لمحور الأراتيب. إذا السؤال اللي غيتطرح ليا وإلا كان موازي لمحور الأراتيب حنا غادي نشوفو من بعد. إذا غير باش بالنسبة للتلامذ، إذا راه كنحدو المعادلة المختصرة ديال المستقيم غير موازي لمحور الأراتيب. إذا غادي نشوفو التعريف لا ديفينيسيون. Soit OIJ un repère. Donc, toute droite non parallèle à l'axe des ordonnées est déterminée par une équation de la forme y égale à ax plus b, appelée équation réduite. إذن كل مستقيم غير موازي لمحور الأراتيب يحدد بمعادلة تكتب على شكل y تساوي x زائد b، وتسمى المعادلة المختصرة. إذا المستقيم اللي ما كيوازيش محور الأراتيب يمكن يتحدد بمعادلة على هذا الشكل هذا، تكتب y تساوي x زائد b اللي كتسمى المعادلة المختصرة. إذا هذا العدد A s'appelle coefficient directeur de la droite اللي كنسميوه بالعربية ميل المستقيم، والعدد B لو نومبر B s'appelle l'ordonnée à l'origine الأرتوب عند الأصل. Exemple, l'équation y égale à 2x moins 3. C'est une équation réduite d'une droite. إذا قلنا كل معادلة تتكتب على هذا الشكل هذا y تساوي x زائد b فهي معادلة مختصرة. إذا هذه راه معادلة مختصرة ديال واحد المستقيم دو كويفيسيون ديريكتور دو الميل ديالو جوج والأرتوب عند الأصل موان 3. L'exemple 2 y égale à 4 sur 3 و x plus 5. C'est une équation réduite d'une droite de coefficient directeur 4 sur 3 et d'ordonnée à l'origine 5. ندوزو دابا كيفاش كنحدو حنا المعادلة ديال المستقيم يمر من نقطتين معرفتين. إذا غنبداو أولا calcul du coefficient، حساب ميل المستقيم. إذا غادي نشوفو هاد لا بروبريتي هادي. Donc, soit A, un point de coordonnées x a y a, et B, un point de coordonnées x b y b. Donc, A et B, deux points, dans le plan muni d'un repère. Donc, le coefficient directeur de la droite AB est A égale YB moins YA sur XB moins XA. وإلا سبقنا الفوق YA moins YB لتحت غنديرو XA moins XB. Donc pour comprendre la propriété غنديرو un exemple. Donc voilà un exemple. عندنا la figure، عندنا une droite delta qui est en bleu passe par le point A de coordonnées 1 1 et le point B de coordonnées moins 1 moins 3. Donc on va déterminer l'équation de cette droite. غادي نحدو المعادلة ديال هذا المستقيم. شنو اللي كنعرفو؟ فقط نقطتان A و B كيمر منهم هذا المستقيم. دونك إلا بغينا نحدو حنا المعادلة ديال هذا المستقيم خصنا أولا نحدو الميل لو كويفيسيون ديريكتور. لو كويفيسيون ديريكتور حسب لا بروبريتي، يلاه شفنا لا بروبريتي A égale YB moins YA sur XB moins XA. YB عندنا YA عندنا YB هي موان 3 موان YA هي 1 sur عندنا XB هي 1 XB موان 1 موان XA هي 1. Donc après le calcul كنلقاو A égale à 2.
مثال نلقاو ا ايكالا 2 دونك نكتبو في المعادله دونك y ايكالا ا اكس هي جوج اذا 2 اكس بلس بي. مازال ما كملناش المعادله، خصنا هاد لو نومبر بي هذا. دونك كومون ديتيرميني لو نومبر بي؟ دونك بور ديتيرميني لو نومبر بي on prend soit le point A soit le point B. ناخدو غير نقطه وحده، يا اما A يا اما B. هنا خدينا A هنا A un point de A B. اذا الا كانت A un point de A B alors سي كوردوني فيريفي هاد ليكواسيون هادي. دونك y A كتساوي 2 fois x A plus B. C'est-à-dire, on va remplacer YA par sa valeur qui est 1 et XA par sa valeur qui est 1. On trouve 1 égale à 2 fois 1 plus B. Donc, 1 moins 2 égale à B, c'est-à-dire B égale à moins 1. On a B. Mais si on B, donc, ممكن الآن d'où l'équation de la droite AB est Y égale 2X moins 1. حنا دابا حددنا المعادله المختصره، لقينا الميل اللي هو جوج ولقينا الارتوب عند الاصل اللي هو موانزه، وبالتالي كنكتبوا المعادله. رومارك، نرجع البيتيطا فاش قلت لكم سطروا لي على هذيك النوم باراليل. ايوا الا كانت لا دروات باراليل الاكس دي زوردوني، شنو هي تكون المعادله؟ سي ان دروات اي باراليل الاكس دي زوردوني et passe par un point A d'abscisse XA est d'ordonnée YA, alors elle admet une équation de la forme X égale à XA. إذا إلا كان عندنا مستقيم يوازي محور الأراتيد ما عندوش معادلة مختصرة، المعادلة ديالو ما كتكونش Y يساوي، المعادلة ديالو هي X égale à XA. وهاد XA شنو هو؟ هو لابسيس ديال ديك لو بوان اللي كيدوز منها، هو كيدوز مجموعة النقاط ولكن كلهم عندهم نفس الأوبسيون. Exemple, la droite passant par le point M de coordonnées 3, 5 est parallèle à l'axe des ordonnées A pour équation x égale à 3. Donc هذه ما عندهاش معادلة مختصرة. إذا نعقلوا مزيان، شوفوا كنهضر معكم مثلا بالنسبة للمستقيم إلا كان كيوازي محور الأراتيب ما عندوش معادلة مختصرة، المعادله ديالو كتكون على هذا الشكل اكس ايكالا اكس ا، وهاد اكس ا هو الافصول ديال ديك النقطه اللي كيمر منها. في المثال عندنا هنا كيمر من ام، اذا اكس ام هو 3، دونك المعادله ديال هاد لا دروات هادي هي اكس ايكالا 3. ها هو لا فيغور عندنا هنايا، عندنا هاد لا دروات كي اون بلو il passe par un point d'abscisse n. donc l'équation ديال هاد لا دروات هي x égale n. هذيك n هو لابسيس الافصول ديال ديك النقطه اللي كيمر منها. exercice OSG un repère. Premièrement, déterminer l'équation de la droite AB telle que A a pour coordonnées 2 4 et B a pour coordonnées 1 3. درنا في الاول مثال راه شفناه، تبدلت لكم غير هنا الاحداثيه ديال النقطه A ونقطه B. Deuxièmement, déterminer le nombre alpha tel que M appartient à B. دونك مين تنقولوا ام ابارتيان ا بي يعني y ام y ام غنعوضوا منها نحدد المعادله ديال ا بي، يعني الاحداثيات ديال ام يحققوا لنا المعادله ديال المستقيم ا بي. تروازيامون كونستروير لا دروات. دونك نتوما اللي غادي تخرجوا التمرين وغادي نشوف من بعد ان شاء الله، غادي نحاول نشوفوا شي نيميرو د الواتساب ولا في الفيس ولا باش تحط اللي دار شي جواب يصيفطوه نتاكدوا منه ونخدموه جميع. غير شويه ديال المسؤوليه والالتزام والبساله لا. Comment tracer une droite dont on connaît l'équation réduite? Exemple, soit D une droite d'équation y égale à 2x moins 1. شفنا في الفقره الاولى حنا اللي كنحدوا المعادله، كيعطينا جوج نقاط حنا كنحدوا المعادله. دابا لا، عندنا المعادله ولكن بغينا نرسمو المستقيم كنديرو رسمه. اذا حنا كنعرفوا الا بغينا نرسمو مستقيم خصنا دو بوين، دونك سوا دي اون دروات. دونك الا بغينا نرسمو هنايا لا دروات دي ديكواسيون y ايكال 2x بلس 1 خصنا جوج نقاط. il faut déterminer deux points de cette droite. كومون كيفاش غنحدو حنا هاد النقاط؟ دونك الا بغينا حنا نحدو هاد النقاط pour déterminer deux points كنعطيو قيم لي اكس كما بغينا، هي 1 هي 100 هي 200
علاش حنا كناخدو هنا واحد وجوج وصفر باش يمكن ليا نمثلهم، حيت الا خديت انا بو اكس ايكال 100 ما يمكنليش انا ندير معلم فيه لابسيس 100 لوردوني ما عرفتش شحال يخرج ليا 700 ولا 800 ولا الله اعلم. اذا كنحاولوا ناخدو هاد الارقام باش من كثرة التساؤلات علاش كنختاروا واحد، اختار واحد ولا صفر ولا ناقص واحد ولا 7 ولا اللي بغيتي، غير باش يمكن لك تمثلهم في المعلم. دونك انا اختارينا اكس يساوي واحد، كنعوضوه في المعادله، لقينا يكراك تساوي جوج في واحد زائد واحد لقينا ثلاثة. دونك ام سمي هاد النقطه ام ولا ولا اللي بغيتي. دونك ام اللي عندها الافصول واحد والارتو بثلاثة اي تم بوان دو دي. نقطه واحده ما كافياش باش نرسم انا دي، خصني نقطه اخرى، كنعطي عاوتاني قيمه اخرى لاكس، جوج ستة صفر اللي بغينا. انا عطيت هنا جوج، دونك إكراك تساوي جوج في جوج زائد واحد، جوج في جوج هي 4 زائد واحد هي 5. دونك هاد النقطة تانية نسميها ان، عندها الأفصول جوج والأرتو بخمسة اي تام بوان دو دي. احنا دابا لقينا جوج نقاط، لقينا ام و ان، دونك يمكن لي نرسم لا دروات، هذيك لا دروات دي راه هي لا دروات ام ان. اذا بالنسبة ليك التلاميذ، اخواني التلاميذ، نتوما اللي غترسموا المستقيم دي. علاش؟ حيت كتعرف تمثل النقطة ام وتمثل النقطة ان. شفنا في الدرس السابق إحداثية ديال النقطة، ملي غتمثل ام وتمثل ان غادي ترسم لينا المستقيم ام ان. ماتنون باراغراف سويفون، في الفقرة الثانية شفنا في الأول كيفاش كنحدو المعادلة، ثم كتكون عندنا معادلة وكيفاش كنرسمو المستقيم. الآن غادي نعرفو متى يكون لدينا مستقيمان متوازيان ومتى يكون متعامدان. إذن لي دروات باراليل اي لي دروات بيربونديكولار. نبداو بلي دروات باراليل. دونك soit d en droite d'équation y égale à x plus b, delta en droite d'équation y égale à a prime x plus b prime. Donc si a égale à a prime alors d parallèle à delta. إلا كانوا عندهم نفس الميل، يعني الميل ديال d يساوي الميل ديال دلتا، alors d يوازي دلتا. وعكسيا سي دلتا باراليل ا d، إلا كان d يوازي دلتا راه غيكون عندهم نفس الميل. اكزومبل، هاد اكزومبل هذا عطيتكم انا اكزومبل ديال دروات، وحنا مثلنا حددنا معادله ديال مستقيم كيوازي مستقيم معلوم. سوا دي ان دروات ديكواسيون ريدويت يكريك ايكال 4 اكس بلس 1. دابا عطيتكم انا معادله ديال المستقيم ومطلوب اون ديتيرمين اون ليكواسيون دو لا دروات دلتا باراليل ا دي اي كي باس بار لو بوين ا دو كوردوني 1 2. دونك ليكواسيون ريدويت دلتا سي كري y ايكال ا اكس بلس بي. اذا المعادله المختصره ديال دلتا كتكتبنا على هذا الشكل هذا، y تساوي اكس زائد بي. دابا حنايا شنو اللي خصنا باش نحدو المعادله؟ راه خصنا ا وخصنا بي. دونك بالنسبه ل ا كيفاش غنحدو هنايا؟ انا عندنا نقطه واحده، ولكن ما نساوش بان راه عطانا التوازي. ملي تنقولوا دلتا باراليل ا دي يعني راه عندهم نفس الميل، دونك ا غيساوي لنا 4 حيت الميل ديال دي هو 4، اذا الميل ديال دلتا هو 4. دونك الا لقينا الميل غنكتبوه في المعادله وغتولي عندنا إكراك تتساوي لنا 4 اكس زائد بي. هذه هي المعادله ديال دلتا، مازال ما كملناهاش. خصنا بي، كالكولي دو بي كنديرو نحسبو بي. غناخدو النقطه، عندنا نقطه واحده هنا هي ا. دونك ا ان بوان دو دلتا، دونك y ا ايكال 4 فوا x ا بلس b. سيتادير غنعوضو y ا بلا فالور ديالها بالقيمه ديالها اللي هي جوج و x ا بالقيمه ديالها، و تلقاو عندنا هنايا b ايكال موان 2. دو ليكواسيون y ايكال 4 x موان 2. حنا لقينا المعادله. الميل حددناه من التوازي، والأورتو من ديك النقطة، يعني هو عطاني جوج معطيات، عطاني الدلتا يوازي ويمر. التوازي كيحدد لينا الميل، والنقطة كتحدد لينا الأورتو. صافي، راه ماشي يعطينا دوك المعطيات غنتفرجو فيهم. دابا غندوزو لي ضربات باراليل بيربونديكولار بلوتو. عندنا دي ان دروات ديكواسيون y ايكال ا اكس بلس بي، عندنا دلتا ان دروات ديكواسيون y ايكال ا بريم اكس بلس بي بريم. سي ا فوا ا بريم ايكال موان زان، الور دي بيربونديكولار ا دلتا. إلا كان جداء الميلين يساوي ناقص واحد راه دي عمودي على الدلتا، وعكسيا إلا كانوا متعامدين راه الجداء ديال الميلين كيساوينا ناقص واحد. دونك فوالا هنا ان اكزومبل عطيتكم اسيدي هنايا دي
عندها ليكواسيون ريدويت y إيكال 3x بلس 4. إذا الميل ديال دي هنا هو 3 والدلتا ديكواسيون y إيكال موان 1 سور 3x موان 2. الميل ديال دلتا هو موان 1 سور 3. غنحسبو الجداء ديالنا ما هو 3 نبريبار موان 1 سور 3 تعطينا موان 1. دونك دلتا بيربونديكولير ا دي. اكزيرسيس، هاد اكزيرسيس هذا نتوما اللي غادي تخرجوه. عطيتكم هنايا اون دروات دي، مطلوب منك تحدد ليا ليكواسيون ديال دروات الدلتا. عطيك جوج معطيات، هاد لا دروات دلتا بيربونديكولير اي باس باغ لو بوين. بيربونديكولير غنحدو به الميل، باس باغ لو بوين غنحدد الاورتو. ونتمنىكم تكونوا فهمتوا، واللي ما فهمش يعاود. وغادي نحاولوا نديروا واحد الرقم للتواصل، ونتمنى من الجميع يكون في مسؤولية، يعني اللي غيتواصل تواصل فيما يهم الدروس. شكرا.